السلام عليكم الخوت، لاباس؟ كلشي مزيان؟ اموركم مزيان؟ دونك غادي نتوكلوا على الله على الكانتي ديال غدا ان شاء الله، اللي غادي يكون في باري فانسن في الكورس ديال اوروبيين. كورس السي. المسافه 2850 متر، لا جراوند بيست. البري ديال لا لوكاسيون ديال غتكون 43000 اورو. دونك بالنسبه للاناليز ديال الكانتي ديال غدا غيكون كالتالي. قبل ما نبداو هاد الكانتي، نتمناو تكونوا خديتو برونوستيك مزيانه في الكانتي ديال اليوم، ونتمنى لكم التوفيق غدا ان شاء الله. عاوتاني يلا غدا ان شاء الله معنا الكانتي ديال 2850. نتوكلوا على الله فيه ونبداو الاناليز. يلا بالنسبه للرقم واحد اللي هو فيبول دو فيفيير، درايفي بار لورون ابريفار، في ميلاد ديال 6 سنين. غتدخل ديفيري دي كادر. عندها 10 ديال الكورسات، داخله في 3 الكورسات، دايره 5 ديستانسمون. عندها 30% كطو دو ريوسيت. بالنسبه للرقم جوج اللي هو فوف دي فولاز، دريفي بار بارير، في ميلاد ديال 6 سنين. ديفيري دو بوستيريور، مجريه 10 كورس، مداخله في 5 الكورسات. عندها كذلك 5 ديال لي ديستانسمون، بنسبه مئويه ديال 50%. بالنسبه الرقم 3 اللي هو اوبير جيرل، دريفي بار جوب، في ميلاد ديال 6 سنين. مديفيري دي 4، مجريه 10 ديال الكورسات، داخله في 8 الكورسات. عندها ديستانس موحده، نسبه مئويه ديال 80%. بالنسبه للرقم 4 فودر دو بنغال، دريفي بار موتيي، في ميلاد ديال 6 سنين. ديفيريا انتيريور، مجريه 10 ديال الكورسات، داخله 6 ديال المره. عندها زيرو ديستونسمون، ما كديستونسيش هاد الفيميلا. عندها نسبه مئويه ديال 60%. فيريا رقم 5، فيريا ليطون، جريفي بار جينويلاك في ميلاد ديال 6 سنين. مديفيريا دي 4، مجريه 9 كورسات، داخله في 6 كورسات. عندها 3 ديال ديستانسمون، نسبه مئويه ديال 66%. الرقم 6 اللي هو فيلميدا، دريفي بار إيريك رافان، في ميلاد ديال 6 سنين. ديفيريا 4، 10 ديال الكورسات، 5 داخله، 2 ديستونسمون، 50% ديال النسبة ديال لو طو دو ريوسيت. الرقم 7 اللي هو فلور ميريت، دريفي بار لامي، في ميلاد ديال 6 سنين. ديستونسيا، داخله مديفيريا 4، ديفيري دي 4، مجري 10 ديال الكورسات، داخله في 4. عندها ديستونسمون وحده ب 40%. بالنسبه للرقم 8 فلورا فينسي، دريفي بار بيير فيفا، في ميلاد ديال 6 سنين. ديفيري دي 4، دي كورس. عندها داخله في 2 كورس، دايره 3 ديستونسمون، ان طو دو ريسيت ديال 20%. الرقم 9 اللي هو فوق دي دولار، دريفي بار دافيد تومان، في ميلاد ديال 6 سنين. ديفيريا بوستيريور، دايره 10 ديال الكورسات، داخله في 5. عندها 4 ديستونسمون في هاد دي كورس اللي مجريه. عندها نسبه مئويه ديال 50%. الرقم 10 اللي هو فافوريت، دريفي باغ لو بيلي، في ميلاد ديال 6 سنين. ديفيريا دي 4 بي، 10 كورس، داخله في 8 الكورسات. عندها ان ديستونسمون، عندها طو دو ريوسيت ديال 80%. الرقم 11 اللي هي فانتازيا دو ليني، دريفي بار ماتيو ابريفار، دايره 10 كورس، داخله في 9، 90% كنسبه مئويه ديال لا ريوسيت. الرقم 12 اللي هو فاشيو توش، دريفي بار جون ميشيل بازير، ديفيري بوستيريور، في ميلاد ديال 6 سنين. دايره 10 كورس، داخله في 7 كورس. عندها ان ديستونسمون افيك ان طو دو ريوسيت ديال 70%. الرقم 13 فيرفونس، دريفي بار روبين، في ميلاد ديال 6 سنين. ديفيريا دي 4، دايره 9 الكورسات، داخله بجوج
zéro distancement avec un taux ديال 22%. الرقم 14 فورتونا مسلواز. فورتونا مسلواز دريفي بار فرانك نيفار، داير 9 الكورسات داخله في كورسه وحده، عندها ديفري بوستيريور، دونك عندها ان تو دو ريوسيت ديال 11%. هذا بالنسبه للرقم 14. الرقم 15 اللي هو في فيرلاين. هاد فيرلاين دريفي بار فيرفا، فيميلي ديال 6 سنين، مديفيريا دي 4 بيي، دايره 10 كورس، داخله في 4 كورس، عندها زيرو ديستونسمون بورسون مع نسبة مئوية ديال 40%. الرقم 16 اللي هي فرح ديكو دريفي بار جيلورميني، فاميليا ديال 6 سنين، فيري 10 كورس، داخله في 6 ان ديستونسمون عندها. دونك هادي هذا لاناليز، يعني ماشي لاناليز وانما بينت لكم 16 عاود البورسونتاج، لان هذاك البورسونتاج راه هو المهم في هاد لاناليز كامل. يعني شاك باطون راه قدامه ان بورسونتاج دو ريسيت ديالو. دونك بالنسبه للتحليل ونوضح لكم شوفال بار شوفال، يعني باغتون بار باغتون. بالنسبه الرقم واحد، بالنسبه لي انا الرقم واحد ريغولي بور موا نو. علاش؟ عنده لي ديسكاليفيكاسيون كي ديسكاليفي بزاف. الرقم جوج طري ريغولي، مي بور موا نو، ديسكاليفيكاسيون عنده بزاف. الرقم ثلاثة اللي هو اوبير ديال الكوب، بالنسبة لي انا كاتريام دان بولو ديرييرمون، بالنسبة لي انا اون بروميير شونس بالنسبة للرقم ثلاثة. الرقم أربعة اللي هي فودرا دو بنغال دريفي بار موتي، بالنسبه لي انا هاد العوده هادي كتبغي لي كورس ديال الفيتيس. بالنسبه للرقم خمسة، الرقم خمسة اللي هي فيريا ليطون دريفي ديال بار جيرول بار جين ويلاك وي بار جين ويلاك. هذا الرقم 5 il a battu pas mal de concurrents qu'il retrouve aujourd'hui dans la course une base. بالنسبة للرقم 6 اللي هي فيلميدا دريفي بار إريك رافين، elle sera pieds nus, subir l'engagement que de femelles، بالنسبة لنا première chance. الرقم 7 اللي فلور ميريت دريفي بار لامي، il possède une chance pour les belles places. الرقم 8 فلورا فينيس دريفي بار فيرفا بيير فيرفا، بالنسبة لي أنا 8 اون بلاس اون كادو ديفايونس دي فافوري. بالنسبة الرقم 9 اللي هو العودة فوق دو دولار دريفي بار تومان، هاد 9 il n'a pas de marge. الرقم 10 الفافوريت دريفي بار بيلي. الرقم 10 elle revient du trop monté avec quelques ambitions. الرقم 11 الرقم 11 فانتازيا دو ليني دريفي بار ماتيو ابريفار، دونك الرقم 11 بور موا وي. الرقم 12 فاشيو توش دريفي بار جون ميشيل بازير. بالنسبة الرقم 13 بالنسبة لي أنا عيطو لميشيل بازير لهاد العودة هادي فاشيو باش يدير معاها لاريفي بروميير شونس. 13 فيرفونت، العودة فيرفونت دريفي بار روبين، بالنسبة لي أنا الرقم 13 ترو مونتي، يعني ديال ترو مونتي، لو طو عندها 22% بور مو نو. لو 14 فورتونا ميزلواز ديال نيفار فرانك نيفار 9 كورس 11% بور موا بوا دانتيروغاسيون بور هاد ال 14 هذا.
رقم 15 فيرلاين. هاد فيرلاين ضربي بار فيرفا، فاميلي ديال السنين دي فريديكاتر، مديرة 10 4 الكورسات من 10. ما كديستونسيش هاد العودة. الرقم 15 عندها 40%، حتى هي بوا دانتيروغاسيون بور موا. بالنسبة للرقم 16 فرح ديكو اللي ضربي بار جيلو ريميني، فاميليا ديال 6 سنين غتدخل فيري. بالنسبة لي أنا شونس سكوندير نو نو نو. دونك كيبقى لينا لا سيليكسيون. بالنسبة ما سيليكسيون ديال 7 شوفو غتكون كالتالي. غنعطيكم الرقم الستة. الرقم 6 فيلميدا إيريك رافين. الرقم 12 فاشيوتوش جان ميشيل بازير. غنعطيكم الرقم 11 فانتازيا دو ليني ماتيو ابريفال. غنعطيكم الرقم 3 اوبير جيرل جوب. بالنسبة للرقم 10 فافوريت لو درايفي بار لو بيلي. الرقم 5 فيريا ليطان دو جين ويلاك، درايفي بار جين ويلاك. Et la dernière partant, le 14 Fortuna Miss Loise Franck Neval. والو عنده 11% كنعطيوه وي. دونك نعاود معكم لا سيما سيليكسيون. عندنا الرقم 6، الرقم 12، الرقم 11، الرقم 3، الرقم 10، والرقم 5، وضفت لكم الرقم 14. دونك بالتوفيق، وإلى فرصة قادمة بحول الله. مع السلامة.